السلام عليكم حبيباتي، صباح الخير عليكم، صباح الربح للناس الملاح، صباح الياسمين، صباح الفل، صباح الطاقة الإيجابية، صباح النجاح وصباح التفاؤل على أغلى أميرات ومشتركات وخواتات على قلبي. حبيباتي قبل لا كنبداو في هذا la vidéo اللي هي روتين قنبلة، واش نحكي واش نخلي، نروحوا نصلي ونسلموا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وقبل لا كان نبداو ثاني la vidéo نتاعنا حبيباتي، نتمنى منكم تدعموني، تشتركوا في قناتي وتخلوا لي تعليق حلو كيما نتوما يا الحلوات نتاعنا. هيا بسم الله حبيباتي، جبت لكم واحد الروتين، هذا نشاط، هذه حيوية. المهم ما قعدتش خلاص، شتي للجو هذاك اللي في الدار يتبدل سبحان الله، parce que بدلتي انتي اصلا حوايج في الدار. هذه هي، ان شاء الله يفيدكم حبيباتي، تبعوا معايا حتى الاخير. نهار نتاع اليوم حبيباتي décidé ت باش نبكر ونوض بكري ونعقد العزمه والاصرار والتحدي. المهم نهار نتاع اليوم يا ليا يا ليه، وحده بين زوج. عندي على بالكم بزاف شغل، وانا déjà كنت مريضه، على بالكم باللي المدام هكا ولا المراة كي تمرض هكا في الدار راهي دارها تضيع من الاخر. كنت مريضه يعني تسممت، بصح دوكا الحمد لله راني لاباس الحمد لله. على بها حبيت نبدل شوية، نوض ننظف، نقوم شوية بداري. بديت مع هذيك القهوة الكحله الله الله، وجوزت معاها هاد الوصفة، والله ما عم بالي واش يسميوها. على كل حال فيها زوج حبات نتاع البيض، نصف كاس نتاع الحليب، وعندنا شوية نتاع الملح وشوية نتاع السكر وشوية تاني مغرفه هكذا كبيرة صغيرة نتاع خميره الكاطو، والدقيق هذاك ولا السميد اللي يكون رطب نحطو هكا، ما راحش نجمعوها. المهم هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه، واحد البنه واحد الخفة. عم بالكم باللي ولدي كي ناض الصباح شرب الحليب، هو normalement على 10 هكا ياكل الكاطو، ما كلاش، ياكل غير هذا. ايا قلت له في الفايدة. بصح جربوها راهي فيها مش تعين، ما تخلوها تخمر ما حتى حاجة، وخفيفة بنينه وسهلة و même temps اقتصادية، وحنا نموتوا على الاقتصاد. الوصفة هذه الاغلبية يعرفوها parce que راهي نتاع زمان نتاع بكري. راكم تشوفوا غير زوج حبيبات نتاع العظام ولا نتاع ولاد الدجاج، وهكاك خرجت لي كمية لاباس بها. راني وحدي بصح normalement هكاك راهي خرجت واحد 11 12 حبه هكاك، يعني ما شاء الله. surtout كي تكونوا في عائلة قادرة 3 حبات تكفيك، يعني ماشي حتى تزيدي ولا. وصفه ناجحة جربوها حتى نتوما، على الاقل نقصوا عليكم هذاك الجهد وكل شيء. واش حوايجكم على التحضيرات نتاع العيد، واش قاعدين ديروا، كاش ما كاطو كاش ما تحضيرات. كاع على بالي بلي العيد الكبير نتاع اللحم ماشي نتاع الكاطو، بصح لازم نديروا gâteau sec هكا باش نفطروا به. انا من le genre هذاك اللي يفطر بالحليب والكاطو، ما نقدرش انا ما نفطر باللحم. المهم حبيباتي بعد ما كملت وفطرت واسترجعت الطاقة هذيك الله الله، رحت طول باش نريقل ال machine à laver نتاعي تغسل لي القش. ريقلتها على synthétique، هذه فيها 3 سوايع. راجلي ديما يتهاوش معايا يقول لي يرحم بابك ما تزيدش ديرها لي على rapide. وانا ليه. المهم اذا كان عجبتكم الماشينه وحابين تشريو، قولوا لي باش نديرها معاكم في فيديو مفصل ونعطيكم شوية عليها لمحه هكا الايجابيات نتاعها. حبيت نتهنى من القش ومن بعد باش نرجع نسيق، خملت كامل الدنيا اللي عندي، اللي كان واحد الحوايج تاني طبقتهم، وكيما الطابله الكراسة لميتهم، هزيت الزرابه، فتحت الطيق، هويت الدنيا، وهكا رحت طول للتزرزيق والرغاوي الله الله، وفحفحت الدنيا نتاعي بامير. بلا ما ننسى هو تاني فحفحني، على بالكم بلي ساحت لي نص القرعة. والله يعني قستها هكا ساحت لي خلي برك. المهم هذه هي حبيباتي، لازم الواحد ينفض على روحه الغبار، ماشي ديما كسلانين وماشي ديما عاجزين. الانسان يحمد ربي كي يولي بصحته وماهوش مريض. هذه هي الدنيا، والله هذه هي الدنيا، ولهنا الكبير والصح الكبير راهو في الصحة. واصعب مرحلة يفوت بها الانسان كي يمرض، surtout الا كان متزوجة وعندك ولادك، عم بالك بلي تحسي روحك في راكي اضعف كائن موجود على الارض يعني. بصح الحمد لله. فاتت على خير. قولوا لي نتوما ثاني كيش ما تحضيرات هكا les gâteaux اللي ديروا. انا والله يعني سخفت على المقروض، بصح مازلت مانيش professionnelle فيه. اني وصيت ماما ان شاء الله دير وتخلي لي شوية. انا قلت ندير غير هكا les gâteaux secs باش كي نروح عند شيخي نديهم معايا باش نفطروا بيهم. هما يعني ما يجوهمش بزاف العائلة نتاعهم. انا نفوت معاهم العيد ديما ملي تزوجت، يعني هكا دوكا في 3 سنين ولا عندي عام ونص على كل حال. ديما نفوتوا معاهم العياد. هي يعني مليح العيد هكا في اللمة، ويعني نتاع اللمة المناسبات هادو كامل نتاع اللمة، ربي يدوم اللمة ان شاء الله. دركا تقولوا واش بيها هذه من الصباح وهي تشكي. والله والو، مديت لكم برك الطاقة الايجابية مرة على مرة راكم تعرفوا. شفتوا بكري هكا كي نكونوا على ديداننا، تكوني براسك انتيا طفله مش متزوجة، براسك منا على منا، المهم حاجة ما تصعب لك ما تعجزي عليها. بصح كيما تولي تزوجي ويوليو عندك الاولاد على بالك باللي والله الام كي قالوا عليها مجاهدة ما همش غالطين. تبداي تلمي له هذا قشو، هذا اللي يبدل به، هادو العاب، هذه الماكلة نتاعو، هذا ال manteau نتاعو. المهم والله ربي يقدرنا وخلاص، ما هيش سهلة. نرجعوا لل ménage نتاعنا. انا كيفاش ندير حبيباتي، surtout كي تخلط عليا هكا كيما المرضى نتاعي هكا وتخلطت الدنيا. المهم البيت اللي ندخلو عن بالك باللي حطي يديك على عينيك وخرجي تروات لي كامل. كيفاش ندير؟ نروح نفرزها ونسيق normal، نسيق الدار كامل complet. بصح كل يوم نخير بيت ولا كاش ما chambre هكا ولا كوزينه نغسلها من فوق لحتى لتحت. لازم هكا، sinon عم بالك باللي تقولي كيفاش انا الدنيا مقلبه، ما عندك فرحه نبداها، ما عندك صح فرحه تبدايها. كون ما ديريش التخطيط نتاعك راكي تقعدي هكاك. كيما lavabo وال sanitaire حاشاكم، لازم يعني chaque jour لازمنا نغسلوهم، surtout ال sanitaire والحوايج هادو نحتاجوهم، راكم تعرفوا حاشاكم للدوش ولا المهم كي نتوضاو والماء هذاك ولا لافابو تاني لازم ديما يشعل. sinon عم بالكم باللي الحوايج هادو اللي surtout اللي بويض كون ما تحكوهمش راهم تبدا فيهم الصفوريه هذيك ما راحش تنحى معاكم. و normalement راكم شفتوا les bâtiments تاعنا اللي في Alger، الله الله يا اختي، malgré ما تقيسيها ما والو، تلقاي ال ciment هذيك طايره طير وحدها، الله المستعان. وهذه هي نحيت الشي هكذا اللي نحطو فوق لافابو، كيما les dentifrices، les brosses à dents، راني شللتها كيما شفتوها، غسلتها مليح. وانا كيفاش ندير باش تستفادوا نتوما تاني مني، نحط في ال boîte هذه نحط فيها les brosses à dents، ال dentifrice، ونحط فيها les rouges à lèvres اللي نحتاجهم، و même les sticks ولا الغسول هكا نتاع الوجه. لازم يا البنات ديروا هكا. علاه؟ parce que انا وحده من الناس كون ما يكونوش قدامي ننساهم من الاخر، كون ما يكونوش قدامي ننساهم خلاص. يسمى حوايج هكا نتاع الدوش وتكوني عندك البلاصة، الا كان لقيتي كيفاش ديريهم ديريهم. الحوايج هكا تاني نتاع اللي تستعمليهم نتاع كل يوم حطيهم. عن بالك باللي كون تحطيهم في كاش chambre ولا في بيتك ولا ترجعي تعجزي عليهم. وعلى بها انا كيما قلت لكم قبيل حبيت ندير التنظيف هذا العميق للدوش هكا باش نحيه من الطريق. الاغلبية انا التنظيف العميق هذا نديرو يعني مرة في الاسبوع ولا زوج مرات في الاسبوع، بصح هذيك نتاع لافابو كلشي الاغلبية كل يوم نغسل باش نتهنى منه هكا، باش الواحد كي يغسل وجهه ولا يتوضا يتوضا في النظافة خير، وريحه الجافيل هذيك تضرب. قلت نحي ال ménage من الطريق باش من بعد نبدا في les gâteaux. كيما غدوه ان شاء الله نخرج باش نقضي الكاطو، ورايحه نشارككم بالتفصيل الممل الانواع اللي رايحة نستعملهم واللي رايحة نخدمهم باش نديهم معايا. واكيد الشعار نتاعنا الحلويات الاقتصادية وتكون بنينه، parce que ال prestige هذيك والشواكل هذيك كرهت منها، نحوس على حاجة بنينه وخفيفة. واللي عندها كاش ما recette هكا زيد تفيدنا بها في les commentaires، راني نفيد ونستفيد. هذه هي رانا خيات، ورايحه نشارك كل حاجة تخص التحضيرات نتاع العيد. ان شاء الله برك نتلقى من عندكم الدعم باش نواصل وتشجعوني. هكا راني كملت الدوش نتاعي ورجعت كل حاجة في بلاصتها. انا كي نكون هكا نخدم كون ما نحطش التليفون تاعي في ال support مستحيل نعرف نصور بيد وحده وانا نسيق ولا نخدم، ما نقدرش خلاص خلاص. وهذه الكوزينة راني رجعتها تشعل الحمد لله. هذه هي حبيباتي، هذا هو la vidéo نتاعنا، ان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم ويكون حفزكم شوية. يلا نوضوا نتوما تاني الشطرات نتاعي، هيا يا الغاليات نتلاقاو في فيديو قادم، ونتلاقاو ونشوفكم ان شاء الله بصحيحتكم. مع السلامة.